يا الله حبايبنا، طبعا اليوم طالعين نصفي الهيال، ذبيناها البارحة هاي. يلا جاي جاي مصور انا. يا الله، صلوات على محمد وال محمد. يا الله، تصوير خير. هاي يمك هاي. أربعة. أربعة، صلوات على محمد. يا اللهم صل على محمد. شنو هاي؟ بياحة؟ يا الله، صلوات. الهيالة هاي متروسة بس بلطي، باعوا، بس بلطي متروسة الهيال، يعني وين ما تروح تلقى البلطي، بالبلد، بالشوص، بالهيال، بالسلية، وين ما تروحون تلقون البلطي. وين ما يشردون. وين صدق، وين ما يشردون. شو راح تسوي من حل؟ حل؟ إيه. وهناك تاخذه على القاع. ما يخلص وايد هذا. طبعا بس اللي خليناه بالبنم، شوفوا ايش قد. هذا دائما خلطان. هذا خليناه بالبنم والباقي متروسه الهيال. ولقيتها من 4 كربات. 4 كربات هذا؟ 6 كربات. يعني 6 امتار. ها بعد تو بعد. خليناها تو. شنو تلم؟ تعب تعها اخويا، ما صار بيك. هاي كارثة هاي، ذب الهياله ما تقدر تطلعها من ورا البلطي. عجيب عجيب امر البلطي. اسمع التسرد. ترى مو صوت المطر هذا. راح اصير الهيال بس خيوط. شنو كله من هذا الاساس؟ يا الله حبايبنا، طبعا اليوم طالعين نصفي الهيال، ذبيناها البارحة هاي. يلا جاي جاي مصور انا. يا الله، صلوات على محمد وال محمد. يا الله، تصوير خير. هاي يمك هاي. أربعة. أربعة، صلوات على محمد. أربعة، عندك اثنين، ست بياح. هاي واحدة. صف أخوي صف. صلوات على محمد. بعد خاف اكو بعد وحده بالماي. بلش. روح. هسه لو شحالاتها لو كله هذا السمك مثل هاي السمكة هاي، شو يسمونها انتم؟ صلوات على محمد وآل محمد. هاي الوداعية. هاي الختامية. طبعا هاي الأخيرة أنا أفلتها. طبعا هذا صيد اللي احنا إيش كده؟ قاصدينه. هذا صيد اليوم، صيد بالهيال.